على سلامتكم البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وان شاء الله تكونوا عديتوا نهار مزيان هكاكا كيفكم. جو سوي رافي دو فو retrouver. واليوم الفيديو باش تكون خاصة بالمنتجات اللي استعملتها للعناية بجسمي وخاصة ببشرة جسمي أثناء فصل الشتاء. وحتى التو بما انه ربيع عنا احنا اقرب منه للشتاء منه للربيع، مطر خيرات ربي وريح والكل وبرد، ساعات ابرد من ايامات الشتاء. دونك قلت نعمل لكم اون فيديو نحكي لكم فيها على الروتين اللي استعملتها خلال الفترة هذه الكل واللي مازلت نستعمل فيها. وقبل ما نبداو في الفيديو نحب نذكركم كي مازلتوا مشتركتوش في القناة باش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وتوصل بلو تاردي نبداو في الفيديو. اول حاجه باش نحكيو عليها مش نبداو من الشعر واحنا ماشيين حتى نوصلوا للساقين، بخلاف لي برودوي اللي استعملتهم وحكيت لكم عليهم في لي فيديو الاخرين، معناها لي فافوري اي اوتر. لي برودوي هذوما زاده استعملتهم خاطر بيريود مش شهر ولا سنين، بيريود السيتون من ديسمبر ورجاي واحنا تو ديجا قريب براتيكمون مارس وفي. دونك فوز ايماجيني اللي استعملت بوكو دو برودوي. دونك باش نبداو كيما قلت لكم بالشعر. اول كومبو استعملته للشعر هما لي دو برودوي هذوما يجيو مع بعضهم كيما تشوفوا فيهم، لو شامبوان اي لو بوم دي ميلان. يجيو من عند اكتيفي لونغ باري، هذه سي اون مارك فرانسيز. هذوما يتباعوا اكسكلوزيفمون تلقاوهم في كارفور، ما شفتهمش الحقيقه في حتى غران سيرفاس اخرى، جوست في لي كارفور هكاو. لو شامبوان و لي ديميلون نتاعهم الزوز يجيو فيهم كونتونونس دو 250 مليلتر كيما تشوفوا فيهم هنا علم فرنسا، سي اون مارك française. Le shampoing هذا يجي un shampoing protecteur pour cheveux abîmés et ou déshydratés. يجي à la coco, à l'huile de coco bio. يجي sans parabènes, sans silicone. Formule 3 en 1 anti-calcaire. والبوم دي ميلان هذايا يجي بوم nutrition et hydratation بالكاريتي. دونك اول حاجه نلوج عليها انا سي l'hydratation puisque à la base j'ai les cheveux secs. لكن ما يمنعش تو تشوفوا tout au long de la vidéo باش نلقاو اغلبيه لي برودوي الكلهم ديستيني للهيدراتاسيون اللي هو اللي يجي لا بو سيش، بشرتي جافه وشعري جاف. لكن هذا ما يمنعش انه اي انسان في الشتاء لازم يرطب بشرته حتى كي تبدا البشره نتاعو دهنيه. بمعنى تنجم انت ديجا يكون وجهك دهني ويديك شايحين، ولا وجهك دهني وبدنك شايح، ولا وجهك دهني وساقيك شايحين. دونك وخاصه في فصل الشتاء احنا عرضه للشيح نتاع البشره بعوامل البرد والتقلبات نتاع الطقس والشياح. دونك البشره لازمها عنايه خاصه، لازمها ترطيب خاص ولازمها لهوه خاص، بغض النظر عن التيب دو بو اللي عندك. معناها كونك عندك بو غراس ما يمنعكش انك ترطب البشره نتاعك نتاع جلدك الكل. معناها نحكيو من الوجه لليدين للبدن الكل بصفه عامه. دونك نرجع نحكي لكم على الكومبو هذايا. الشامبوان هذايا ماهيش اول مره نشري منه، وبعد سوبيتمون اختفى من كارفور، ما عادش موجود. هذا نحكي لكم الحكايه يمكن 3 ans التالي ولا حاجه، كان ما ميمواري بون. ومن بعد رجع وبعد نقصوا في سومو، وساعات حتى يعملوا دي بروموسيون تلقى الشامبوان والواحد اقل من 5000. دونك هذا البنات ننصحكم به على الاخر، وماهوش كان لي شوفو ديزيدراتي، خاطر كي تستعملوا ما يزيدلكش شعرك، ينالوغدي با لو شوفو. دونك معناها نتصور حتى للشعر العادي يمشي بالكدا. ريحته مزيانه بالنوات كوكو. ملي تستعمل انت في الدوش تحس الكاليتي نتاع شعرك متغذيه ورطبه، ومن بعد حتى في البروشينغ تحس فما ديفيرونس بالنسبه لشامبوانات اخرين. دونك هذا ننصحكم به البنات بالكدا، إلي تري بيان. وبالنسبه للبوم دي ميلان هو شنو يقول سان غنساج. هو شو يقولك هذا استعملوا اخر يد في الدوش نتاعك، معناها تحطه وما تشللش شعرك وتخليه. انا الحقيقه ما نحبش نخليه خاطر يفو ميو غنسي. معناها لو فيت اللي هو يقولك سون غنساج ما يمنعكش انك تشلل شعرك، راه نجم تشلو بالكدا، خاطر هذاك الى الوقتي لو شوفو ويسكر المسام نتاع فروه الراس، وهذيك حاجه ماهيش باهيه. دونك هو ديجا حتى كيف تشلو يعطيك ريزولتا مزيان برشا على شعرك ويرطب لك شعرك
ويخليهولك فاسيل كوافي من بعد وفاسيل في البروشينغ. دونك هذوما زوز البنات ننصحكم بهم مزيانين برشا، كان تعديتوا على كارفور تلقاوها فيهم. نتعداو توا للبرودوي اللي من بعد، وفي كل لي زيتاب نتاع الفيديو مش تشوفوا البنات اللي وين ما نحكي لكم على حاجه مش نحكي لكم على دو نيفو نتاع سوان، اللي هو الغسيل اول حاجه، ومن بعد لو سوان اللي هو لا بروتيكسيون اي ليدغاتاسيون. دونك في كل حاجه باش نحكي لكم كيما حكينا تو على الشعر، حكينا على الغسيل نتاعو، تو باش نحكيو على السوان والليدغاتاسيون اللي استعملتها et ainsi de suite tout au long de la vidéo. بعد ما حكينا على الشامبوان تو مش نتعداو لليتاب نتاع الحمايه والعنايه بشعري كيفاش عملتها. ماهيش الروتين الكل، جست مش نحكي لكم على الغسيل ومن بعد كيفاش الحمايه نتاعو. والبرودوي اللي من بعد مش يجينا من لوريال لا غام السيف، هذه سي لويل اكستراوردينير كريم دو سوان كوافونت. هذه سي اون كريم دو سوان كوافونت بور شوفو سيك، فيها 6 زويل دو فلور غار. هذه كريم دو سوان كوافونت، معناها تحطها بعد الدوش نتاعك على شعر اوميد، ولا حتى من بعد بور انترتينير، معناها حتى على شعر شايح تنجم تحط هكا شويه سور لي لونغور اي لي بوينت نتاعك. ويقول اللي هي فيها 6 زيوت من انواع من الزهور الغار، معناتها القليل وجودها. البرودوي هذايا يجي كيما هكا، انظروا التكستور نتاعو، ريغاردي ريحته فيها برشا. انا نستعمله بعد الدوش قبل ما نعمل مون بروشينغ ولا حاجه. تنجم حتى وانت شعرك شايح تعملوا هكا سور لي بوينت، ما يزيت لك شعرك، الشعره تشربوا ديريكتومون. هو جوست باش ما تستعملش زيوت، خاطر انا رغم اللي شعري شايح ما نحبش نستعمل زيوت، ما نحبش السبي ملبد في الشعر وشعره تبدا هابطه هكا سبيل سبيل. ما نحبش انا ديجا شعري ارطب ونزيد نحطه هكاك يولي ما فيه حتى فوليوم. جيم با دو تو سا. فيه 200 مليلتر. الاسوام نسيتهم البنات الحقيقه، جو سي با ما نذكرش، مي هذا موجود في لي غراند سيرفاس الكل. لو بو كاري كيما تراو فيه، ومزيان بالكدا، ريحته مزيانه ويخلي لك حتى شعرك ريحته شبابه ياسر. نتعداو للبرودوي للعنايه بالشعر. البرودوي الثاني اللي هو يجي كيما هكا، اسمه هير فود كوكو بوم دو كوافاج نوتريتيف ريفيتاليزان ريش ان فيتامين A E et F pour cheveux secs altérés et dévitalisés. هذايا يجي من سوتكس، وهذه سي اون مارك فرانسيز اوسي. هذايا زاده ما نعرفش لقيته في كارفور ولا في جيان، مي ريتهم زوز، ريتو في لي دو غراند سيرفاس هذوما، مذكرش ريتو في غراند سيرفاس اخرى. لو بو هذايا يجي فيه 200 مليلتر كيما تشوفوا فيه. لو بوم هذايا يجي يابس التكستور نتاعو، مي تخدموا انت. ريغاردي يجي هكا كيما تشوفوا فيه، يجي اون بوماد، ومن بعد انت تخدموا كيما هكا وتحط على لي لونغور دو تي شوفو. هذايا تستعملوا زاده للتسريح، والا تعملوا قبل ما تعمل الدوش نتاعك، معناها باش يرطب لك شعرك بعمق. هذايا فيه الويل دو نوا كوكو، ريحته ما نحكي لكمش ما بينها البنات. البو يظهر لي في 23 ولا 25 دينار هذايا، اما راهو فريمون ليفي سور لي شوفو ياسر مزيان، يحمي لك الشوفو نتاعك بالكدا. انا هذايا شنو نعمل، السيف هذاك نعملو بعد الدوش، وهذايا سورتو نعملو قبل ما ندوش، معناها نخليه هكا سويعتين ولا حاجه، ولا ليله قبل ما ندوش، معناها نحط في لي بوينت، خاطر هذايا اللي بلو غرا، معناها اللي بلو ريش، غني اكثر، والتكستور نتاعو ثقيله اكثر. معناها على البوينت كي تحطو تحس لي في نتاعو ما يتشربش ديريكتومون، دونك ما نحطوش من الاول باش ما يزيت لي شعري. وانت بيان سور تحط كان على لي بوينت، ما تحطش على لي غاسين نتاع شعرك، ما كاينش يلبد لك شعرك، ما عملنا حتى شيء. والكومبوزيسيون نتاعو الي تري ريش. هو شنو يقول لك ريش ان فيتامين. لو بوم هذايا الويل دو كوكو ريفيتاليز لي شوفو التيري، معناها يعطيهم الحيويه. Où il compense les insuffisances lipidiques de votre chevelure, protège vos cheveux des agressions solaires, du vent, du défrisage et du tressage. معناها يحمي لك شعرك من العوامل الخارجيه الكل بما فيها الهواء والشمس اللي هو زاده يطرشق الشعر. سي بور سا قلت لكم المنتوجات هذوما الكل ديستيني للعنايه اكثر حاجه. وهذايا البنات كان عندكم لي شوفو سيك تنجموا تستعملوه في سير الايام،
وكان شعركم عادي ولا دهني وتخافوا لا يزيتوا، ننصحكم به قبل لا تدوشوا. الكومبوزيسيون نتاعو اللي ريش ان فيتامين يحافظ لك بالحق على شعرك، وكي تستعملوا تحس الشعر نتاعك مغذيه. السوان هذوما هما اللي يحدوا الكاليتي نتاع شعرك ويخليوا لك شعرك في صحه جيده ويمنعوه من التقصف والكل، وديما تقعد شعرتك شبابه. وحتى كان كيما قلت لك شعرك دهني استعملوا قبل ما تعمل الدوش نتاعك انت هكا ولا هكا باش تغسل. معناها حتى كان ليلة اللي تعرف روحك ماشي الحمام ولا مش دوج، تحط في لي بوانت نتاعك وتلف وتخلي الشعر نتاعك مغذيه تشربه بالكدا، ومن بعد تلقى ريزولتا مزيان تاع الطول نتاع شعرك، تحس اللي فما ديفيرونس كبيره. باهي وفينا توا من الشعر مش نتعداو للوجه. شنو استعملت انا بالنسبه لوجهي استثناء؟ استعملت الغسيل وجهي كل صبحيه هذيا اللي هي c'est une émulsion nettoyante apaisante de chez Nivea. c'est pas une crème, c'est une émulsion et c'est pas un gel. باهي الجيل هذاك كيما تعرفوه، الكريم سيت اون كريمه كيما تعرفوها بوماضه معناتها حاجه كيما هكاكا، والإيمولسيون هي تكون خفيفه اخف من الكريم. ريغاردي خفيفه يجيكي من هكا. ريغاردي هذايا نغسل بيه وجهي كل يوم كيما تشوفوا فيه ما يراغيش خاطر إلي سان سافون. وانا هيك علاش نستعمل لي كريم ونستعمل لي زيمولسيون اللي هما سان سافون. علاش؟ خاطر لي برودوي اللي نستعملوهم باش نغسلوا وجوهنا يبداو فيهم السافون، الرغوه هذيك تشيح البشره، وهذيك ماهوش باهي لا للناس اللي عندهم بشره شيحه ولا بشره عاديه ولا حتى بشره دهنيه. علاش؟ خاطر سا اغريس وبلي تشلل ساعات يقعدوا لي ريزيدو نتاع الصابون هذاك على البشره نتاعك يشيحها لك ويعمل لك قشور، خاصه كي تخرج انت باغ اكزومبل تغسل وجهك وتخرج للبرد، يضربك البرد في الهواء صباح بكري ولا حاجه يشيح لك البو نتاعك وتعمل لك القشور. احنا نقولوا عملت ريحه غربيه ولا حاجه. اور صحيح معناها لي في نتاع الهواء والكل، ولكن زاده البشره كانت ناقصه ترطيب وناقصه عنايه، تلقاك ما استعملتش لو برودوي كيفو. دونك ماذا بيك في الشتاء تبتعد على لي برودوي يراغي. انت تبدا فرحانه هو يراغي وتقول قد ما يراغي قد ما ينظف، اور سي با سا. خاطر قد ما يراغي قد ما يشيح لك البوم تاعك وقد ما يخلي لك لي ريزيدو وينحي لك الدهون العاديه اللي موجوده على البشره نتاعك. وهذايا يجي التوب هذايا فيه 150 مليلتر بور بو سيش اي سنسيبل. هذايا مخدوم في المانيا و ميدن جيرماني معناتها مش كليم معلب ايور. دونك هذايا لوريجينال تلقاوه في لي غراند سورفاس زاده ما نعرفش في ال15 يظهر لي. ما يشدك بالكدا ريت انت نقطه تغسل بها وجهك الكل وما يراغيش ويخلي لك انفيني تخيدو، ما يخلي لكش وجهك مزيت حتى طرف، يخلي لك البو نتاعك فريمون طريه ورطبه ومتغذيه بالكدا هكا اون بو دو بيبي. فريمون البنات كان عندكم اون بو سنسيبل ولا اون بو سيج وحتى اون بو نورمال، هذه تمشي معاكم بالكدا، راهي لا تزيت لا حتى شيء، جوست يغسل لك وجهك بكل نعومه، معناها يحافظ لك على البو نتاعك بكل نعومه. دونك يا با ميو خاصه في الشتاء وقت اللي باش تغسل وجهك مش تحط باغ اكزومبل طون ميكاب، مش تحط فون دو تان ودرع شنو مش تحط على وجهك وتزيد تخرج للهواء وهاو الشمس زرقت وهاو هواء هاو ريح هاو برد، هيكم الكل يعملوا ديزاغريسيون للبو. دونك البو نتاعنا لازم نحميوها على قد ما نجمو. تعدينا تو من ليتاب نتاع الغسيل مش نمشيو لليتاب نتاع ليدغاتاسيون. وبالنسبه لليدغاتاسيون في النهار استعملت هذه ما كريم كو جادور دو شي ايف روشي اللي هي ليدغا فيجيتال 24 اور انتنس 24 اور بو نورمال اسيش. هذه البرومي توعدك اني باش تخلي لك وجهك مرطب 24 ساعه وتمشي للبشره الشايحه للعاديه. الكريم هذه انا عندي معاها معناها حكايه وعندي اون افيكسيون بارتيكولير لها، خاطرني نستعمل فيها ملي كنت طالبه في كليه الطب، دوك نحبها برشا ديما عندي في الدار. معناها قبل ما يوفى البو تلقاني جبت واحد اخر. البو هذايا يجي فيه 50 مليلتر، التكستور نتاعها اغزرو كيفاش مي ديريكتومون تتخدم هذيا ريحتها محليها اغزرو دخلت ديريكتومون في البو ما تقلقكش حتى طرف. معناها دون لو سونس شو ما تقلقكش، معناها تنجم تعملها وتعمل عليها المكياج نتاعك العادي ولا تعمل عليها ليكرون توتال نتاعك ولا تو في لو سوان كو تو فو وتمكيش كيما انت تحب، لا تقعد تتزلبط لا تخلي لك وجهك مزيت لا حتى شيء.
تعملها هكا تحس البو نتاعك نوغي وتحسها رطبه وكل، والاكسبت وتحسها معناها حتى كي تعمل عليها الميك اب نتاعك ما يقعدوش لك الشقوق والكل، معناها تلمون تبدا البو نتاعك مرطبه. دونك البنات ديما جانسيست سور ليدغاتاسيون سي فو بلي، ديما ترطيب البشره خاصه في فصل الشتاء يعيشكم، خاصه الوجه خاطر بلي تغطيه وبلي تستحفظ وبلي تستعمل الكريم والكل، راهي معناها البشره يصيروا فيها تشققات ويصيروا فيها ساعات قشور والكل اللي هما ما يتشافوش، والبشرة تتقلق ياسر من البرد ومن تبديل الطقس ومن نهار سخون ونهار بارد ونهار ريح ونهار مطر ونهار شنو. دونك il faut bien prendre soin de votre peau. الكريم هذه elle est vraiment riche ياسر مزيانه، وان بليس تنجم تستعمل عليها المكياج نتاعك، دونك تستعملها صباح وليل ما تقلقكش يظهر لي في 24 دينار ولا حاجه. البو دو 50 مليلتر يشدك ما شاء الله معناها، والريزولتا نتاعها الا لون كي كل يوم تستعملها فريمون تحس البو نتاعك حاجة أخرى. نجيو لو دوزيام سوان هيدراتون اي بروتيكتور بور لو فيزاج اللي استعملته، وهو يجي لو بو هذايا اسمه باروق، كيما الباروق نتاعنا هذاك اللي نعرفوه العربي التونسي معناها الابيض هذاك تستعملوا هكا يتهرسوا، تستعملوا بودر وتخلطوا مع الماء الورد ولا مع العطرشيه ولا تستعملوا مع اي فراغونس انت تحبها وتعملوا على وجهك والكل. كانوا قبل يستعملوا برشا العرايس كان تعرفوا، وحتى التو زاده لي فيم نتاعو معناها سي ان سوان تراديسيونيل، سوان تقليدي عملوه من وقت جدودنا والتو زاده مازالوا يستعملوا فيه. هذا يجي من قام خمسة بيوتي، انا هذايا اول مره نراه معناها ما نعرفهاش حتى الجام هذيا. ريغاردي لو فلاكون يجيكي من هكا، لو فلاكون فيه 50 مليلتر، الكومبوزيسيون فيه باروق ويل دو بارافين اكستري دروس، تشم ريحه الورد فيه. هذايا منتوج تونسي. شنو يقول هو؟ اصبر نعاود نغطيها باش نقرا لكم على خاطر الورقه كي تحل تتقطع. دونك هذايا استعملوا أجدادنا لنقاوة وصفاء البشرة، يستعمل في الليل على الوجه. هذا زيدا استعملته من الليل كما قلت لكم. الكريم الاخرى سورتو اون جورني خاطر ال سابسورب تري بيان وما تقلقكش ما تخليلكش ان فيني غرا. باغ كونطخ هذه الي تري ريش وغراس خاطر ديجا فيها البارافين والفازلين والكل، تجيكي من هكا وتخلي لك فريمون اعذر كيفاش الي تري ريش. دونك تقعد بيريود باش تشربها البو، وهيك علاش تعمل لك اون هيدراتاسيون انتونس، وهيك علاش زادت دو بريفيرونس تستعملها في الليل وقت اللي ما عادش باش تخرج وتستعملها وتقعد معناها وتخلي البشره نتاع وجهك تتشربها بالكدا ريتو كيفاش بارابور على الاخرى. دونك هيك علاش هذه نستعملها في الليل. لي فيم تاعها مزيان كما قلت لكم البنات، ما يسالش اذا قعدت تلصق شويه في وجهك انت في الليل بطبيعتك قاعده على ريحتك، وماذا بيك تعمل ان سوان مزيان. والسوان باش تعمل هيدراتاسيون بعمق البشره نتاعك، ماذا بيك ان سوان زاده اللي يقعد يتشرب في البو بشويه بشويه ويكون تري ريش، خاطر لي سوان ليجي هذوك سي سورتو بور لا جورني باش ما يعطلوكش في خروجك في دخولك، ما يقلقوكش باش تعمل المكياج نتاعك. مي لي سوان ريش هذوما سورتو لي سوان دو نوي ماذا بيهم يكونوا ديما ثقال بالنسبه للوجه ولا بور لو ريست دو كور اليدين ولا حاجه كيما تعرفوا. دونك اغزروا كيفاش مازلت لازمك تزيد تخدمها بالكدا. دونك هذيا البو هذايا خذيته لقيته في مونوبري مره، ولقيت حاطين ما نعرفش هذاك سوم ولا اون برومو، نذكر وقتها في 8 ولا في 9000 في اول شتاء في ديسمبر ولا حاجه. ما نكذبش عليكم من وقتها ما عاود شريته انا في مونوبري. سي سور اذا لقيت منه مره اخرى ناخذ منه، وكان لقيتوه زاد البنات ياسر مزيان. راهو الكومبوزيسيون تاعو فريمون هيدراتونت بالكدا، وريحته ياسر مزيانه ياسر شبابه ريحه الورد نتاعنا. كملنا توا من الشعر ومن الفيزاج، اون فا باسي او كور. بالنسبه للكور اول برودوي باش نحكي لكم عليه اللي هو لو فلاكون الكبير هذايا من دوف. هذايا اون كريم دو بان موش دو دوش، معناها تحطها في البانو نتاعك. هذايا سي ان فورما فاميليال ويجي بالبور دو كاريتي والفاني. لو فلاكون هذايا فيه 700 مليلتر، فلاكون كبير فورما فاميليال. الريحه نتاعو ما نحكي لكمش ما شبه البنات اللي كيف يحبوا الفاني ويحبوا الحكايات هذوكا لا يفون تروفي لور بونور. به الفلاكون هذايا كيما قلت لكم تحط في البانو نتاعك باش حتى كي تعمل طون بان يبدا فما ان سوان هيدراتون
لبدنك الكل، خاطر في فصل الشتاء مش كان بشرة الوجه اللي هي اكسبوزي ديريكتومون للهواء هي اللي تشيح واللي تقشر واللي يصير فيها كالتشققات هذوكا اللي هي ماهيش باهية، خاطر هذيك تكون أرضية وتمهد باش يظهروا التجاعيد واللي يغيد، وهذيك حاجة احنا ما نحبوهاش وماذا بينا نتفاداوها، ابار اللي ماذا بينا ديما البوم تاعنا تكون متغذية. دونك هذا كيما قلت لكم تحطوا في البانو de façon qui تعمل ton bain يكون un moment relaxant ou un moment زاد de soin pour ton corps. les flacons اللي من النوع هذايا ما يتباعوش في لي غراند سيرفاس، فما شكون يجيبوا فيهم من برا، انا ما خديتوش من برا خديته من هنا، يتباعوا في لي بارفيومري نورمال. انا هذايا خديته من البارفيومري اللي في البالماريا، ولقيت توت اون غام، معناها لقيت الدوف هذاك نورمال لو بلو، لقيت هذايا، لقيت دوطخ فراغرانس، مي بيسكو انا لقيت الفاني والكل شميت ريحته ياسر عجبني، دونك خديته. الفلاكون هذا الكل يظهر لي ب10,000، نستعمل فيه شتا كامل، اقل من شطر هاك تشوفوا فيه مفطس، ديما نستعمل فيه. يشدك بالقدا 700 مليلتر، اكثر من نص لتر، حلو برشا. كيما قلت لكم تلقاوه في لي بارفيومري نورمال، ما فهمتش الفورما هذايا، وهذايا لو فورما امبورتي، تلقاوهم في لي بارفيومري العاديين اللي في لي كارتي نتاعكم هذوك، راهو البنات تلقاو فيهم ساعات دي برودوي ياسر مزيانين، ما تلقاهمش في لي غراند سورفاس. كيما تشوفوا فيه ديجا مكتوب كله اون ايطاليان، الكل امبورتي. دونك لي بارفيومري هذوك البنات راهم تلقاو فيهم بوكو دو بيل زوكازيون. دونك هذايا ننصحكم به زاده، حتى كي تعمل البانو نتاعك يكون ان مومون دو تيتونت وريحه مزيانه، و ان بلوس ترطيب لبشره جسمك الكل. كملوا باللي برودوي بور لو كور، مش نتعدى لكم لي جيل دوش والا بلوتو لي كريم دو دوش، خاطر انا في الشتاء ما نحبش نستعمل لي جيل دوش، نستعمل لي كريم دو دوش بور لا ميم ريزون اللي حكيت لكم عليها. بالنسبه للوجه نستعمل لي كريم بور لو فيزاج، ما نستعملش لي جيل، خاطر لي جيل يشيحوا البشره تو سامبلومون، لي جيل يرغيو ياسر، و تو سكي فيه صابون ويرغي والكل من بعد يشيح لك البوم تاعك. دونك كي تحب ترطب البوم تاعك، ومش كان للبوساج، ديما نرجع ونقول لكم راهو حتى كي تبدا البشره نتاعك عاديه ولا دهنيه لازمها ترطيب خاص. دونك بالنسبه للكريم دو دوش استعملت هذايا دو شي بورجوا من الجام سوبليم موا. هذه سي اون كريم دو دوش velouté, parfum poudré à la fleur de lys pour une peau éclatante et soyeuse, et c'est sans parabènes. Le flacon فيه 250 ml, c'est fabriqué en France. ريحة ياسر مزيانة، فلورال، حلوة برشا، ترطب بالحق، ترطب. فما اون ديفيرونس كي تستعمل هذايا وتستعمل ان جيل دوش، انا جو سون ديريكتومون لا ديفيرونس. دونك ما نستعمل كان دي كريم دو دوش بور ما بو، با دو جيل دوش في الشتاء اللي نستعملهم الكل دي كريم. دونك هذايا ريحته شبيبه على الاخر، والفلاكون كيما تشوفوا فيه سو كيوت، والريحه ياسر مزيانه. انا جادور سو برودوي، ديما نشري منه. كريم دو دوش والا هذا لو لي دو دوش كاريمون دو شي نيفيا، يجي من الجام هارموني تايم. سي لو لي دو دوش سونتور بيتال دو روز بلانش افيك سوان او لي دامونت، وفيه ليدرا اي كيو اللي هو سي ان كومبوزون يعاون على الهيدراتاسيون بالكدا. الريحة فيها الريحة الكلاسيك متاع نيفيا، وفيها ريحة النوار لي غوز كيما قالك. لو فلاكون فيه 250 مليلتر. لا تكنولوجي هذيك ليدرا كيو او بور اون هيدراتاسيون انتونس. انا الجام هذيا ديما نستعمل منها من نيفيا، ريحتها تقعد الي تري دو سور لا بو، حنينه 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 على البو نتاعك، انا غريس با لا بو، ما تشيحها لكش، ما تقشرها لكش، ما تحكحكها لكش، فريمون ان سوان، وتقعد من بعد البو نتاعك كوم اون بو دو بيبي. دونك هذوما لا جام هذوما ننصحكم بهم البنات، يظهر لي في 6000 ولا حاجه، مي لو فلاكون يمشي معاك بالكدا. ريتو لا كريم مازالت نشوف فيها في الكاميرا، مازالت نسي با ابسوربي، وحتى كون جو لابليك راهو البنات انا نقعد جو لا ماس حتى لين تدخل، نخليها هكاكا ومن بعد نزيد شويه ونعمل هكا، اشاك فوا هي تدخل في البو اكثر. دونك ريفونون ا نو موتون، كيما قلت لكم لو لي دو دوش هذايا ياسر مزيان، الريحه فاوحه، والريزولتا هيدراتون، يخلي لك اون بو تري ليس، حاجه مزيانه برشا. وهذيك سي سكون شيرش. كريم دو دوش اللي من بعد مش تجينا من عند فا، هذه كريم اند اويل. هذه سي اون كريم دو دوش زاده شاور كريم، كيما قلت لكم الكلهم دي كريم ولا دي لي بور اون هيدراتاسيون
انتونس. هذا يجي سلكن مانوليا، حرير ووردة المانوليا، وما أدراك ما وردة المانوليا، سيدة وعرفتوني نموت عليها. الريحة ياسر مزيانه، ميمسي انا فما دي سونتور فيفا ما يعجبونيش، ما يقعدش برشا هذايا، مي اللي ضغط اكستريمومون بيان، والريحه زاده مزيانه وتفوح لك دوشك. لو فلاكون فيه 250 مليلتر والريحه تفتق البنات، ننصحكم به. ديرني برودوي بور لا دوش اللي باش نحكي لكم عليه يجينا، سي لا كريم دو دوش دو شي سوبليس. تعرفوها هذه البنات الكل. سوبليس راهي تعمل دي كريم دو دوش ياسر مزيانين. لا غام اللي تري فاريي، اللي تحب الفلورال، اللي تحب الفرويتي، اللي تحب دي سونتور دي سونتور ماري يظهر لي موجودين الكلهم حلوين. الفلاكون هذايا فيه 400 مليلتر، فلاكون كبير كيما تشوفوا فيه. هذه سي لا كريم دو دوش دو زون سانزيتيف. هذه انا بارمي مي بريفيري، بارمي لي زودور بريفيري نتاعي. هذيا تتشبه ياسر للدوف البنات، والريزولتا زادا سور لا بو الي اكستريممون دو، ترطب بالكدا وتنظف بالكدا. انا هذايا من لي برودوي سوبليس كو جو نو سيس دو راشتي. هذايا وفما دوطخ سونتور اخرين، الحقيقه لي سونتور فرويتي مانيش تري فان، مي هذايا فريمون كيف الدوف، فريمون ان اكسيلون رابور كاليتي بري. ننصحكم بيهم على الاخر البنات، ومنتوج بلادك وحاجه كاليتي طياره، ما تنجم كان تشجعوا. هذايا مون سلوغان استانستو بيا. ليتاب نتاع الغسيل نتاع البدن عداو تو، باش نحكي لكم كيفاش نرطب بدني بعد ما نعمل الدوش نتاعي ولا البانو نتاعي. parmi les produits اللي استعملتهم بالكدا في الشتاء اللي هو لو لي دو كور، هذايا ملتي كونفور كولد كريم، nourrit et apaise peau très sèche et inconfortable. يجي sans parabènes et sans colorant. Il est hypoallergénique. هذايا le mix intensif pour peau sèche. تشوفوه في les grandes surfaces. le flacon فيه 250 مليلتر، ان فلاكون بومب. يقول لك هذايا كريم بارده سو كونترول ميديكال. ميكسا هذه سي اون غام تري انسيان فرانسيز غنيه عن التعريف، ما فيهش ريحه بارتيكولير، ريحه كلي دوب ليش هكا نتاع الغام ميكسا معروفه، معناها كان استعملته منها. هذا اللي تري هيدراتون، انا سورتو في الشتاء ما نستغنيش عليه. هذايا من وقت اللي انا يمكن صغيره ماما تشري لي منه. دونك سي اون غام هذه كيما قلت لكم غنيه عن التعريف، الريحه براتيكمون ابسونت، مي انا جو مون فو كومبليتمون خاطر لو ريزولتا نتاعها طياره على الاخر، الون اي ا موين تيرم. دونك كي تستعملها كل يوم تحس بالحق اللي البشره نتاعك غنيه ورطبه ومتغذيه كوم يلفو. دونك هذيا البنات اللي عندهم بشره شايحه بالكدا، ولا حتى مثلا عندك بلايص شايحين، مثلا تلا ركيبك ولا تلا ليكود نتاعك هكا من هنا عندك بلايص، تعدي عليها تشرب ديريكتومون، ما تخليلكش ان فينيغرا، ما تخليلكش بلاصه مزيته على بدنك ولا تقعد لصقتلك في حوايجك، با دو تو. انت تعملها من هنا البو تشربها في وقتها انستانتانيمون. دونك فريمون ريزولتا طياره على الاخر، اوكان فينيغرا، حاجه ياسر شبابه، ننصحكم بها. نبدا نحب نستعمل ان بور كوربوريل خاطر انا من نوعك الشهل البدال. عرفت بعد الدوش اذا عملت برودوي هذا راني الدوشه اللي بعد اوبليجي باش نستعمل برودوي اخر باش ما نقلقش هكاكا، معناها البنات صنع على غالب. دونك مره نستعمل ليه كي نحب حاجه ما فيهاش ريحه والكل، ونبدا بالحق نحس في البو نتاعي داعبه والكل ايامات البرد، دونك نستعمل الميكس هذاك. وساعات نولي نحب ان بور كوربوريل، وكي نحب ان بور كوربوريل جو مو ديريج فيغ سولوي هذا دو نيهال اللي هو لو كاريتي بور كوربوريل بادي باتر. ريحته ياسر مزيانه، يجي فيه الدوبل خطا هذاك. البو هذايا يجي قداش فيه 150 غرام. الريحه تهبل البنات، ايش باش نحكي لكم برا ياسر محليها. نتصور راكم تشوفوه في الكونت سيرفاس، يظهر لي هذايا في 5000 سومو معقول ياسر. يجيكي من هكا، وين باش نحط على اليد هذه الاخرى قاعده بالكريم، تعمل كيما هكا ويدخل ديريكتومون في البو، لا يقعد لي يتلصق لا حتى شيء، ها يعمل لك ايدغاتاسيون
وريحة محليها محليها محليها. هذايا هو واللي بنوات كوكو نموت عليهم، ملي طلعوا منعرفش عندهم 3 4 سنين أكثر. نهار كيما الحصيل وانا نشري منهم لازم عندي منهم، ما تحكيش معناها نبدل ليه نبدل كذا. هذا حتى في الصيف ما يخلي لكش لحمك يطلبق. هذايا البنات ننصحكم بيه على الاخر. كي نبدا نحب ان لي دو كور بارفيمي، استعملت برشا سولوي دو ايف روشي اللي حكيت لكم عليه في الفيديو فافوري نتاعي. هذايا الا فاني اي بوربون، الفلاكون بوم فيه 390 مليلتر. التكستور نتاعو كيما تشوفوا فيها. نحط لكم شويه خلاص، ماهوش ليكيد ريتوه البنات. مي حد ما تخدموا ريغاردي، مي حد ما تخدموا يدخل زاد ديريكتومون دون لا بو. والريحه بالفاني ما نحكي لكم مش حاسيلو حاجه طياره برشا، ورابور كاليتي بري طياره زاده، خاطر فيه الفلاكون قرابة 400 مليلتر. حاجة باهية بالقدا. كريتو نستعمل من اللي بدا الشتاء ومازلت ما وصلتش للشطر نتاعو، خاطر انت تو نا با بوزوان معناها اون نوازيت هكا اون نوازيت هكا، ماك تستعملش كونتيتي كبيره. نتعداو لاخر برودوي بور لو كور. كيف نحس اللي البوم تاعي اللي تري سيش ولا تتجبد هكا، ولا استعملت برودوي بور لو كور بدلته وما يمشيش معايا يشيح لي البوم تاعي، دونك نحس اللي البوم تاعي الا بوزوان دو انكور بلوس ديدغاتاسيون، نولي جو مو تورن فيغ l'huile هذيا de chez Auchan. C'est une huile corporelle hydra-envoûtante à l'huile d'argan et sésame. جي ان فلاكون بوم فيه 150 مليلتر. هذه بزيت الارغان والسيزام اللي هو جلجلان. دونك يجي ان فلاكون بوم. الزيت نتاعو كيما تراو فيه خفيف على الاخر. الريحه ياسر محلاها، فيها l'huile d'argan. دونك تفكرك باللي برودوي دو سبا الكل. انا هذاك سي تو سكو جادور. دونك تعملها تخدمها على البوم تاعك، ما الي ابسوربي وما تقعدش تطلبق لك بالكل. حلوه برشا البنات. نسيت ما نعرفش قديش السوم نتاعها. ليسونسيال تلقاوها كان في لي زنجي. ولو بروبليم زاده الكام هذيا تحضر وتغيب، معناها تنجم تمشي قداش مره ما تلقاهاش. دونك اذا لقيتوها راهي مزيانه برشا البنات. تستعملها كويل كوربوريل، تنجم تعملها زاده ويل دو مساج. شنو قعد لنا تو باش نحكيو على اليدين، باش نحكيو على لافاج دي مان. اكثر برودوي عجبني معناها واستعملت بار لي برودوي اللي حكيت لكم عليهم في لي فافوري ولا دون دوطر فيديو، هو لا كريم سافون هذه دو شي ماتيرنا فاميلي. هذه تجي اون كريم سافون سي فابريكي ان الماني ميد ان جيرماني دوسور اكستريم. هذه تجي اولي ديكستري داموند سون بارابين. الفلاكون كيما تشوفوا فيه كبير، فيه نص إيترا. وهو يقول لك تمشي لليدين وللوجه وللبدن الكل. انا الحقيقه ما استعملتها كان ليديا، اللي استعملتها لوجهي واللي استعملتها للبدني. استعملتها ليديا برك كيف يديا شايحين، ونخاف على يديا ياسر زاده. بيسكو معناها الواحد حتى في لي برودوي ميناجي يستعمل بوكو دو برودوي شيميك والكل، ولا حتى في خدمتي نستعمل اوالكول او حاجات كي من هكا. دونك نخاف على يديا معناها من لي زاغريسيون. وساعات زاده بيسكو جي لا بو سنسيبل فما دي برودوي اللي يشيحوا لي يديا. دونك ديما جو في تري اتونسيون او برودوي كو جوتيليز بور مو لافي لي مان. هذا سي ان برودوي تري دو، ريحته فاوحه، يرطب لك يديك بالكدا، معناها ما يخليكش حتى اثر نتاع حروشيه ولا حاجه في يديك. حاجه مزيانه برشا. وفلاكون فورما فاميليال كيما تشوفوا فيه كبير، يززي عيله كامله. بعد ما حكينا على لافاج دي مان، مش نتعداو تويك كالعاده بور لا نوتريسيون والبروتيكسيون دي مان. استعملت برشا دي كريم بور لي مان. فما اللي حكيت لكم عليهم في لي فافوري وفما في دوتر فيديو يظهر لي، مي حبيت نزيد نحكي لكم على دو كريم اخرين. هذه الاولانيه دو شي نيفيا. هذه سي اون كريم انتي اج مان سيش، فيها الكوديس وفلتر يو في انتي ريد بور لي مان. لو فلاكون يجي فيه 100 مليلتر. ريحتها ريحه النيفيا. التكستور نتاعها خفيفه، وكيما قالك ها تدخل ديريكتومون. انا هذه نهزها في الساكامان تاعي كيما حكيت لكم قبل في دي فيديو. لي كريم بور لي مان عندي انا دو كاتيجوري. دي كاتيجوري تنجم تستعملهم اون جورني كيما شفتوها، فوالا دخلت ديريكتومون.
ريحة نيفيا كي خفيفة على الآخر. الحاجة الباهية فيها فلتر UV ضد معناها الأشعة متاع الشمس، دونك تنجم تستعملها اون جورني. وهذه حاجة احنا ساعات ما نعيروهاش أهمية، ولكنها مهمة برشا. اللي زادة الأشعة الشمس كيما تخاف على وجهك منها، تخاف على البوم تاع يديك زاده منها، خاطر اليد ديما اكسبوزي للشمس، واشعه الشمس هذيك بالنسبه لليد زاده تنجم تقلق كيما تقلق في الوجه، تنجم تخلق تجاعيد وتنجم تعمل ديتاش وتنجم تعمل برشا حاجات. دونك كيما حكيت لكم لي كريم بور لي مان بور موا سي دو كاتيجوري. اون كاتيجوري معناها قسم تنجم تستعملو اون جورني، معناها ما يقلقكش كيما هذه تدخل هكا ديريكتومون دون لا بو، تستعملها من هنا وتخرج. انا ديما عندي اون كريم بور لي مان في الساكامام نتاعي، خاطر اون جورني وين ما نحس يديا شايحين il faut que je les hydrate. وفي الليل تستعمل اون كريم بلو ريش، معناها حاجه تكون ثقيله بالكدا. والكريم الثانيه اللي هي تجي دو شي كامي كيما هكا، تجي هذه سي اون كريم بور لي مان اي لي زونغول بور بو سنسيتيف. هذه دو شي كامي كيف هذوما راهم يظهر لي في جيون زاد ريت منهم، اما نشوفهم اكثريتها في الامجي الحقيقه. التكستور نتاعها زاد تدخل اسي فاسيلمون. هذه ريحتها تحس حاجه اباز دو بلون، تحس حاجه بالاعشاب، تحس حاجه طبيعيه. نتعداو تويكا للشفايف. اون جورني استعملت برشا لو لابيلو كلاسيك هذاك الازرق، هذايا تلقاو في لي كرون سيرفاس الكل، تعرفوا الكل سورتو لو بلو. انا نشريهم لا من الكل راهو، مي جو سون لو بلو il est encore plus hydratant que les autres. ما نعرفش انتم سو كو فوز ان بونسي البنات، كتبوا لي اون بار دو كومونتير. وفي الليل نستعمل هذايا لو بوم ليفر دو شي فيتيال. هذايا يجي بور ريباراسيون بروتيكسيون ابيزمون اوت توليرانس à l'huile d'argan et l'aloe vera. فيه الصبار وزيت الارغان، ويمشي للصغار والكبار enfant et adulte. لو تيوب هذايا فيه 15 مليلتر. هذايا صنع تونسي البنات، تلقاوه يتباع كان اون فارماسي، مي هذايا نحسو اثقل، دونك نستعملو كي نبدا في الدار كي نروح ولا في الليل ولا حاجه، خاطر حتى قبل ما نرقد يفو بيان ادغاتي فو ليفر، يبدا عندك ان سوان ريش. انت راقده والبوم تاعك والبوم تاع شفايفك تشرب فيه وتغسل بالكدا، وتقوم في الصباح ما تلقاش شفايفك مقشرين ومطرشقين وفيهم الشقوق والكل، دونك تبدا شفتك متغذيه بالكدا، وتنجم تعمل عليها المكياج وروج على ليفر نتاعك وتطلع مزيانه برشا. هذايا البنات ننصحكم بيه، مي راهو لا فورمول نتاعو الي غراس. نجيو توا لي دو ديرني برودوي البنات، حطيتهم مع بعضهم علاش؟ خاطر لي دو برودوي هذوما سي دو جوكر. جوكر اش معناها؟ معناها اي بلاصه في بدنك شايحه وناقصه ترطيب تنجم تستعملهم فيه، من شعرك لوجهك لشفايفك ليديك لبدنك ركيبك قاعد سقيك اللي تحب انت، اي بلاصه تحسها شايحه تستعمل لي دو برودوي هذوما. دونك هذوما ما لازمكش تقطعهم، اللي هما الويل دامون دوس، زيت اللوز الحلو. انا عندي هذايا من عند ايكو فيلاج، لو فلاكون فيه 100 مليلتر. وكيف كيف لو بور دو كاريتي، انا هذا زاد عندي من عند ايكو فيلاج، ويجي لو بو فيه 100 غرام. دونك لي دو برودوي هذوما البنات سي دي ماست هاف، ما لازمكش تقعد باش يبيهم عندك في الدار. هذوما كان يديك شايحين ياسر تستعمل سقيك قاعد سقيك مشقه تستعمل بوغ لي بان دويل للشعر. كان شعرك شايح تنجم تستعمل سور لي بوينت، كانك شعرك دهني ولا حاجه استعمل قبل الدوش نتاعك. كان مرافقك هكا من هنا، كان ركايبك، اي بلاصه في بدنك شايحه مقشره مشقه تحرق فيك تحك فيك اي حاجه حتى لوجهك، هذوما الزوز البنات حاجتين طياره برشا، حاجتين دو برودوي ناتوريل، معناها زوز منتجات طبيعيه فيهم حتى اعراض جانبيه، معناها تنجم تستعملهم وانت مطمئنه، حتى كانك حبله، حتى كانك ترضع، حتى كانك كبيره صغيره، معناها كيلكو سوا لي كونديسيون، كيلكو سوا اكس كيما كي كنا نقولوا، كي كنا نقراو في المات نقولوا. جي في لو تور، ان شاء الله مطولتش عليكم، حكيت على برشا برودويات. قولوا لي اون بار دو كومونتير كان فما دي برودوي نتوما تستعملوهم وقت اللي طقس بارد وقت الشتاء باش ترطبوا البشره نتاعكم وباش تعتنيوا بالبشره نتاعكم وباش تلقاو ان ريزولتا غيونون البشره نتاعكم، ما تعبوهاش بالبرد وبالكل.
دونك ننصحوا بعضنا، اكتبوا لي en barre de commentaires. Ça me fait plaisir de vous lire. ان شاء الله حصلت لكم الافاده، ان شاء الله النصايح اللي عطيته لكم فادوكم، وان شاء الله اذا نجم نفيد حتى في كل فيديو واحده ولا اثنين منكم، انا هذاك فريمون سا مو في شو كور. وهيك علاش ديجا انا عملت لاشين نتاعي، سي بور بارطاجي تو سي مومون افيك فو، وباش نعطيكم من تجربتي ومن خبرتي. كان عندكم اي سؤال اكتبوا لي في البار دو كومنتير، وميتي دي لايك كان عجبتكم الفيديو، واعطوني دي زيدي دو فيديو كان عندكم معناها دي سوجي تحبوا نحكيو لكم عليهم. وفما اون سيري دو فيديو باش تكون تري انتريسونت. دونك بور سيل اللي مازالوا ما عملوش ابونمون في الشين، اكبسوا رواحكم اجريوا اعملوا ابونمون، فاش تستناو. وان شاء الله البنات نتلاقاو في فيديو جديده، ونبقيكم على خير ونشوفكم بخير ديما يا ربي.